هادي كازا، مدينة ديال الحياة. l'ambiance في كازا ديما كاين، وكاع الايام فيها بحال بحال، الا نهار الديربي، نهار des sentiments وتفاصيل spéciales. من سنين طويلة وكازا كتبدل لونها نهار الديربي. كاين اللي كيشوفها حمراء وكاين اللي كيشوفها خضراء، ولكن الاحساس واحد، هو الشغف بالجلدة. كل جيل والديربي ديالو، كل جيل وطقوسه الخاصة اللي كيعيش بها نهار بحال هذا. متغيرات كثيرة، ولكن ثابت منذ سنين طويلة هو أن الديربي في كازا كيعيش أكثر من 90 دقيقة. كرة الشدة. الديربي في كازا ماشي غير كرة، الديربي في كازا قصة حياة ديال دراري صغار تعلموا يقيسوا البالون في الزنقة، تعلموا يتنفسوا عشق الكرة في الدروبة، والكرة كانت بالنسبة لهم الحلم باش واحد النهار يلبسوا اللون ديال القلب. شحال من مرة كازا بكات على الخسران، وشحال من ليلة باتت سهرانة بفرحة انتصار. بين ضحكانة وبكيانة، مدينة كاملة كتعيش الليل كامل على إيقاع الديربي، على إيقاع الصراع التاريخي بين الأخوة الأعداء. منذ نور بزاف ديال المدن حط فيهم الديربي الرحال للشوارع البيضاء، البلايص كيتبدلوا، لكن ديربي كازا كان ومازال وغيبقى مدرسة في حب الفريق والجنون بالمستديرة. واليوم راجعين نعيشوا من جديد ديربي كازا 2025، نفس المدينة ونفس الحماس، ولكن في كل مرة قصة جديدة كتكتب. قبل ما نصفر العربات، الاحصائيات والتاريخ كيقولوا الرجاء، والحاضر والفورمه ديال دابا كيقولوا الوداد، لكن الديربي كيعترف بحاجة واحدة، هي شكون غيكون en forme نهار الماتش. الديربي في كازا ماشي ماتش، الديربي في كازا هو مراية ديال المدينة كتعيش، كتفرح، كتكعى، كتحلم باللون ديالها.